الشيكو بون الشيكو الشيكو بون عمرا ميكرون الشيكو انا نايم عشان اخد كلمة ابويا عشان ايه ولد حق ازيك عامل ايه الحمد لله حق بقول لك يا بني لو شفتك بتلعب بالكره في الشارع تاني هقطع عشان هقطعك نسيان يا بني عشان هقطعك على حياتك عشان يا راجل يا اوعى تسكعني اسكت اوعى تسكعني اسكت انت مش سكحلي يا بني هتضحك بالنار خدي هقطعك تعرف يا بولي ولا طول عشان شبك وربي النهاردة النب علي مشهبي وربيت من هدول اللي بتخنق كنت نايم انت بتعارج معايا وهنجبتوب وهنرمي على الشباب انا هتصل ببتاع البلد يجي يخرب لك الشارع ابيه طب ما تعملها كده اسكب بقى وربنا اوعى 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 خدي قليل ادب ايه فين فؤاد انا ارد عليه خلاص يا بوليا بطل اللي تهرب يا عم قبل يشمشك الراجل اشتكى لبابه ولا خش انت نام بحسلك انا بتخانق ما حدش لفه ما حدش يدخل معايا ولا كهج شاي يلا قليل ادب سكه ودغري سكه ودغري هتجيب 100,000 جنيه اشيب بيتكم مش اجيب اخد البيت واشيب لكم الشطافه يا حلاوي يا حلاوي سكه ودغري لما شخط شطف يا بني العب عم يخرب بيت ام يا ابني الناس يا ابني الراجل ده غشيم ده صعيد يا بني احنا مش هدي الناس ده بقول لك انا هنزل اقف معاه وهو بيتخانق معاه ماشي كلها بقت على بالي بيا الواحد هنقطعوك يا بني نصان ماشي كلها هنقطعوك حتت بقول لك ايه جاي جولة على السكة الحديد خلاص يا بني اتصلت بالحكومة جايالك وي وا وي وا وا وي وا وي يا لهوي الحكومة ضايع على فين الحق يا بالي يا الحكومة هتاخدك يا بالي يا نهار اسود في البيت امي انت عملت ايه؟ شفت في كيس ولا ايه؟ يا عندي قبل تمام يا لهوي يا نهار اسود اجري تعالى يا ابو تمام اهرب يا بني بسرعه الحكومه طالعه